السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المغرب وفرنسا. أرسلت فرنسا أسطولا بحريا مكون من 16 سفينة لغزو المغرب، فدخل من مصب نهر الوقص وتوغل وضرب من القذائف وحرق، ووقفت سفينة واحدة من سفن المغاربة أمام هذا الأسطول العرمرم، وتبادل معه بضرب القذائف، ثم توقفت هذه السفينة المغربية من ضرب قذائف حتى ظن الأسطول الفرنسي أنهم قد انتصروا، فظل يتوغل ويتوغل، ثم تفاجأ أنه في كمين كمين قوي جدا، كمين فيه بركة، حتى قالوا أن الريح في هذه الأوقات كانت تسير على ما ترتضيه وما تحنكت له وفكرت له المغاربة. وكان على رأس من يقاتل كان زعيمهم وكبيرهم محمد الثالث، وهو من آل البيت. وكانت نتائج هذه المعركة نتائج كبيرة جدا. انتصار المغاربة بفضل الله عز وجل، معركة العرائش سنة 1179. وكانت كذلك من نتائجها أن حصل معاهدة بين المغرب وبين فرنسا، وكانت من بنود هذه المعاهدة أن فرنسا تسمح ببناء المساجد عندها هناك في فرنسا، وتسمح بظهور الشعائر الإسلامية هناك. لا تنسانا بالدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.